هلا، حياكم الله متابعينا، اليوم وياكم باول فيديو وين؟ على قناتنا، على قناة اليوتيوب. الكثير منكم يسأل عن مباراة المنتخب الوطني العراقي ومباراة بوليفيا، واحنا شنو حطينا بها هدايا للي يسجل هدف للمنتخب الوطني العراقي. اول شخص منو جاب الهدف؟ ايمن، علي الحماد. علي حمادي. علي حمادي، انت فزت ويانا اول هدف. ثاني هدف منو جابه؟ صاحب الفوز ابو طبر ايمن حسين. وين الهدية مال ايمن حسين؟ اول شيء حطينا لك 1,000,000 دينار عراقي، وراها شنو؟ هذا الايفون الجميل، الايفون المطلي بالذهب. شوف لي هذا الايفون، قرب لك عليه شويه، دقيقه. شوف لي هذا الايفون الجميل، راح يكون من نصيب منو؟ ابو طبر. من نصيب ايمن حسين، وبالاضافة الى صاحب التوقع الصحيح اللي فاز ويانا، اللي اسمه كائنات من اهل بغداد، من اهالي منطقة العامريه. ايضا مبارك عليك ال1,000,000 دينار، لانه انت كنت صاحب اول توقع صحيح على الفيديو اللي نشرناه. اليوم احنا مسوي لكم عروض داخل مجوهرات اكرم المحمدي، عروض كلها تجنن. فشنو اللي عليك؟ فقط روح ادخل على اي برنامج، راح تقرا على الوصف، راح نحط لك ارقام تلفوننا، وادخل واطلب اي عرض يعجبك. عندنا عرض ال box المغلق اللي هو قاعد نبيع لك بيه 10 قطع بيش؟ ب 100,000 دينار، 10 قطع هدايا من داخل مجوهراتكم. بالاضافة الى عرض اليوم اللي مسوي لك اياه احنا، شنو؟ اي ساعة رجالية واي عطر من ابراهيم القريشي ببيش؟ ب 50,000 دينار. تريد تطلب رجالي، تريد تطلب نسائي، ادخل على الرقم اللي موجود بالوصف، قل له اريد العرض اللي مسويه ابو عناد، اريد دز لي ساعة رجالية او تدز لي ساعة نسائية وياها عطر من ابراهيم القريشي. تدفع فقط 50,000 دينار، توصيل مجاني، يوصلك لحد باب بيتك. اذا ما عجبك لا تستلمه ولا تدفع حتى التوصيل، وارفض الطلب، لانه احنا الشغلات اللي ندز لك اياها كلها وكالات وبراندات عالمية. وبراندات عالمية. طبعا ويانا اليوم محمد باسم، اللي هو بالمستودع دائما ويجهز طلباتكم اللي تطلبوها، ودائما هو اللي يسوي لكم العروض. اي شيء تريدوه مباشرة راح تدخلون على هذا الرقم، راح يجاوبكم محمد، وان شاء الله ما يقصر وياكم. نريد من عندكم فقط شنو؟ اعجاب وتعليق و subscribe. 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 ونريد من عندكم شنو؟ كلكم تتابعون هاي القناة وتكتبون لنا تعليق حلو، راح اختار من التعليق الحلو هديه، محمد يدز لكم اياها، تدخل عليه مباشرة رقم تلفونه، توصيل وين ما هو يكون. خلينا ندخل مباشرة على الارقام. شو تنتظر؟ يلا روح علق وتابع القناة. يلا bye bye. حياكم.